اللي للاسف بنشوفها في كثير من بيوت الناس المعامله مع كبار السن هو السخريه منهم. وكان دائما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا يستخف بهم الا منافق. في ثلاث اصناف ما حدش يتريق عليهم او يسخر منهم الا اذا كان في قلبه نفاق. من هم يا رسول الله؟ قال: اولهم ذو الشيبه في الاسلام، الرجل اللي عمره كله شاب وهو في الاسلام، يعني اسلم من نشأته زي ما الحمد لله كلنا ولدنا مسلمين الى ان وصل عمره الى ال50 وال60 وال70 وهو على الاسلام. هذا الرجل الذي حياته كلها في الاسلام، في الصلاه وفي العباده، لا يسخر منه الا انسان منافق. فاذا اتعلم من هذا ان انا ما اسخرش منه في اي امر، ما اسخرش منه بقى في ايه؟ مره مثلا مريض بمرض معين مثلا فتلاقي حد بيتريق عليه: ده جده بيخش الحمام كتير، ده جده بينسى كتير، ده جده بياكل كذا، ده جده بيشرب كذا، ده جده بيمشي كذا. تلاقي سخريه بتطلع، الناس بيضحكوا، يعني يضحكوا. مثلا انا حد بعرفه ربنا يسامحه، يعني جدهم كان مريض وكده، كان عنده كبد ومشي في مره جاله غيبوبه كبد، فمشي كان بلاعه مفتوحه وقع فيها فجأة اتكسر. فرحت ازوره، قعدت اسمع الاحفاد قاعدين يضحكوا بقى ازاي ان جده جاله غيبوبه ومشي وهو مش واخد باله وبعدين وقع وقام حصل له ايه، وبيضحكوا ومبسوطين. كارثه ان ينشا هؤلاء الاحفاد بهذا الفكر الفاسد الضال. والكارثه الاكبر ان ابائهم وامهاتهم قاعدين يسمعوا ويضحكوا. ده حاجه للسخريه والحزن ان احنا قاعدين نضحك على جدهم اللي وقع في البلاعه لان جاله غيبوبه كامل، بدل ما يألموا ويحزنوا ان ازاي ان جدنا تعب واحنا ما كناش معاه، ازاي ان احنا عارفين ان هو ممكن لا قدر الله يجيله غيبوبه وسيبناه يخرج لوحده. فده الامر اللي كان يجب عليه يعملوه. فاذا نرى كثيرا من الناس يسخروا من مرض هذا الرجل الشيب. فاذا نعلمهم ان هذه سنه الله في الكون. الله عز وجل هو الذي خلق الانسان من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوه ثم جعل من بعد قوه ضعفا وشيبا. هذه فطره الله التي فطر الناس عليها. كل الناس يولد ضعفاء، يكون طفل صغير وبعدين يقوى يبقى شاب وبعدين يصبح عجوز. فانت حينما تسخر منه انت تسخر من فطره الله عز وجل، كانك والعياذ بالله تعترض على هذه السنه الكونيه. يعني كانك تقول ربنا انت ليه خليته عجوز؟ ربنا له حكمه ان ليه خلاه طفل وليه خلاه شاب وليه خلاه عجوز، وله حكمه ان هو يعيش الفتره دي ويعيش الفتره دي ويعيش الفتره دي، وله حكمه انه يختبرك وانت في الفتره دي والفتره دي والفتره دي. فانت تسخر من ايه؟ تسخر من فطره الله عز وجل. هو مين اللي كبره في السن؟ انا ولا انت ولا مين؟ ده امر الله عز وجل. هو ربنا اللي اول فطر الدنيا على كده. الانسان كل سنه عمره بيزيد لحد ما يوصل لمرحله جسمه بيضعف. هذه فطره. فاذا تتعلم الا تسخر منه في كبر سنه، في نسيانه، في مرضه، مثلا بينام كتير بياكل كتير، مفيش مشكله. ايه المشكله في كده؟ ده انسان مريض، انسان كبير، حقه عليه انك تستحمله. وعلى فكره حقه لازم تعرف ان انت مش بتجامله. لا، انت لازم تعرف لما الرجل جاء للنبي صلى الله عليه وسلم قال له النبي صلى الله عليه وسلم: انت ومالك لابيك. انت فلوسك كلها اصلا لابوك. ليه يا رسول الله؟ ده انا اللي اشتغلت وانا اللي تعبت وانا اللي شقيت وانا اللي فتحت ورشه وانا اللي فتحت مصنع. طب انت ما اشتغلت امتى؟ فكر كده، ارجع كده للذاكره. بدات تشتغل امتى؟ بعد 15 سنه 20 سنه. طب الفتره اللي قبلها كلها انت طلعت ازاي؟ طلعت عشان ابوك هو اللي طلعك. حينما كنت طفل رضيع هل كنت تقدر تشتغل؟ تقدر تصرف على نفسك؟ لسه عندك شهر وشهرين وثلاثه. طلعت ازاي؟ مين اللي جاب لك الدواء اللي كنت بتجيبه؟ مين اللي جاب لك اللبس؟ مين اللي جاب لك كذا؟ هو ابوك. فاذا انت حينما يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم: انت ومالك لابيك، طبعا انت ومالك لابيك، لان ابوك ده لو انت في صغرك كنت عندك شهر وشهرين وثلاثه واربعه، لو ما كانش وداك للدكاتره وجاب لك تطعيمات وكذا وكذا وكذا، كنت هتنشا انسان مريض وما تقدرش تشتغل وما تقدرش تعمل حاجه، كان زمانك صفر لا شيء. فهو الذي حتى وان لم يساعدك بالمال كفى انه ساعدك بالصحه. فهذه الصحه اللي انت بقى اشتغلت منها وعملت فلوس وبنيت البيت وجبت الارض واشتريت العربيه وجبت هدوم وموبايل كل ده مرجعه لابيك. فحينما يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم: انت ومالك لابيك، طبعا انت ومالك لابيك. ومن منا له فضل في هذه الدنيا بعد الله عز وجل الا لابيه. هو الذي بعد فضل الله عز وجل هو الذي ينشا من كل شيء. بل لم يكن له فضل الا انه ترك لك سمعه حسنه. هذه نعمه. كثير من الناس يعني مثلا يخلص كليه وعايز يشتغل، بس ابوه مثلا تاجر مخدرات، ابوه كذا او كذا، مش عارف يشتغل. كفى ان ابوه ما سابلكش سمعه سيئه تدمر لك حياتك، تخليك تخش راسك مرفوع رايح تقدم لعروسه راسك مرفوع تقول لهم انا فلان ابن فلان، مش مكسوف من حاجه، رايح تقدم في وظيفه كاتب اسمك وما عندكش اي مشكله، عايز تفتح محل تفتحه في اي حته وفلانك يقول لك ده راجل محترم خليه يفتح عندنا، عايز تشتري بيت الناس بتبيع لك يقول لك ده عيله محترمه تبيع لهم.
كفايه السمعه الطيبه لو كتبها لك غيرك بيتمنى هذه السمعه. السمعه دي مش فلوس، السمعه دي حاجه اغلى من فلوس 1000 مره. في ناس معاها فلوس ومش عارفه تعمل حاجه في حياتها بسبب المصائب اللي اهاليها سبب. في ناس تركوا البلاد اللي فيها وراحوا يعيشوا في بلاد ثانيه بسبب سمعه ابوه وحشه او سمعه امه وحشه او سمعه بنته وحش. فاذا هذا الرجل ترك لك صحه، ترك لك مالا، ترك لك سمعه، فبعد هذا كله تسخر انت منه بسبب فطره فطره الله عز وجل عليها. يا اخي ده انت ما تسخرش منه لما بيعمل حاجه غلط. يعني انت لو لقيته بيشرب شيشه ما تتريقش عليه، لو لقيته بيسب الدين ما تتريقش عليه، انما بتسخر منه لقيته مريض. لا اله الا الله يا اخي، الدنيا صغيره. لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي دائما اصحابه بان يعني يستوصوا بالكبار سنا خيرا. ليه؟ قال له لان الذي يفعل هذا يقيد الله له في سنه من يكرمه. يعني خد بالك انت لما تكرم راجل كبير في السن ده ربنا عز وجل هيقيد لك لما تكبر في السن واحد برضه يجي ويكرمك، ابنك او حفيدك او كذا. والعكس بالعكس بلا شك، هتهينه وهتسيء ليه بكره هتكبر وهتفاجئ ان ابنك بيشتمك ويسبك وبيلعنك وكذا وكذا، وتستغرب ده ابني عم كل حاجه اللي بيعمل لي كده.